الوغ شفنا شنو هو الفوركس، علاش الفوركس. دابا في هاد الدرس الثالث نشوفو كيفاش نتريديو الفوركس. الوغ المارشي ديال الفوركس كنبيعو ونشريو لي دوفيس. عندنا دو اكسيون، الوغ سوا لاشا سوا الفونت، اون اونغلي باي سيل، اولا كاين واحد المصطلح اخر ديال لونغ و شورت. لونغ ديال لاشا و شورت ديال فونت. كنافيكتيو اون اكسيون يا اما اشا يا اما فونت على انه لو بري يتبدل. الوغ فوقاش كنعرفو واش نشريو ولا نبيعو اون بير دو فيس. اولا كاين دو تيب داناليز اللي من بعد نطرقو عليهم اون ديتاي. عندنا لاناليز تكنيك و لاناليز فوندامونتال. لاناليز تكنيك فيها كاع لي شارت، كنستوديو لا شارت غرافيك. و لاناليز فوندامونتال هي ديال لي نيوز، كتعلق بلي نيوز ديال شاك دوفيس. باغ اكزومبل عندنا هاد بير دوفيس ديال يورو يو اس دي، يورو دولار. مثلا الا كنا كنتوقعوا على انه الدولار ليكونومي ديال يونايتد ستيتس تولي فابل طيح، هذا يجعل انه ما يكونش في الصالح ديال العمله ديال الدولار. الوغ مثلا هنايا قلنا شفنا النيوز، بيان سور النيوز ديك الساعه كاين لا بارتي اون ديتاي ديال لاناليز فوندامونتال، تما نعرفوا كتكون عندنا واحد لا بلاتفورم كنشوفوا فيها كاع لي نيوز، كاع الاخبار ديال كل بير ديال كل دوفيس. مثلا كيما نكملوا ليكزومبل ديالنا ديال الدولار. الدولار مثلا سمعنا ليكونومي ديال يونايتد ستيتس تولي فات، الوغ الدولار يطيح. ملي كطيح هاد الدوفيس هادي اللي مع هادي كتسمى دوفيس دو باز يورو، هادي كونتر ديال هادي، دونك ليكسشينج هادي. دونك هاد الدولار ملي كيكون طايح فابل، هاد لاكو كتطلع الفوق، كتكبر كتطلع. علاش؟ حيت اليورو كتطلع له لا فالور، بحال كنقولوا بحال هاد يو اس دي كنعامل الدولار كنعاملو عليه واحد الثقل وطاح فابل وطلع. اوكي لا ميم شوز اذا كان مثلا الدولار عالي طلعت له، كانت ليكونومي ديال لامريك عاليه مزيانه، الوغ سيتادير يكون غتلعب لافونتاج كبير على هاد العمله ديال الدولار. شنو يبقى ديك الساعه هاد بير دوفيس؟ غطيح غتشوتي تقل تزاد على هاد العمله. بيان سور ما نساوش على انه حتى الاورو يقدر يكون شي نيوز فيها. الوغ ديما خصنا نحضيو في لاناليز فوندامونتال. الوغ مثلا عملنا افيكتوينا واحد التريد ديال الفونت مثلا في هاد لابير ديال يورو دولار مثلا هنايا، ونزل تريد افكتيفمون شاف الاتجاه اللي كنا باغيين هنايا. بيان سور اي تريد والمارشي كامل، اي موفمون ديال البير كيتحسب بالبيبس. البيبس شنو هما لي بيبس؟ هما لي بوين دو موفمون. مثلا من هنا كيما كتشوفوا عندنا هنا كيبان واحد النوع ديال لي بوين كيتبوجاو. اذا كتشوفوا من هنا سا مارش. دونك هادو سون دي بوين، كل ما العدد ديال البيبس كيطلع كل ما كيكون الربح ديالنا كثر. بيان سور كل ما عاود هذاك اي موفمون سوا طلع الفوق سوا طلع لتحت. الوغ قلنا لي بيبس هما لي بوين اللي كاينين اللي كيحددوا الموفمون ديال اي تريد. وما نساوش انه في الفوركس يمكننا براتيكو تريدينغ في واحد المود اللي كيتسمى ديمونستراسيون، مود ديمو. ما كنحتاجوش فلوس ريال، سيتادير سي كو فيرتويال. ضروري ديمو تريدينغ باش الواحد يديفلوبي واحد السيستم، يكون واحد ستيل تريدينغ اللي يكون مربح كل ما يتريدي بالفلوس ريال، حتى فريمون يشوف راسو كيربح لا ماجوريتي ديال لي تريد ديالو. ديك الساعه يقدر ينتقل للتريدينغ بالفلوس ريال. وما ننساوش واحد النقطه اللي جد مهمه، هو انه فرق كبير ما بين التريدينغ بالديمو والتريدينغ بالفلوس ريال. فلوس ريال مهم ديك الساعه، راه كاين واحد لا لوسون باقي ما جا هي الاخريه ديال جيستيون دو ريسك. و لا بروميير ريزون اللي كتادي انه تريدرز يفشلوا، علاش؟ حيت الفوركس تريدينغ راه غا
10% ديال التريدرز اللي كينجحوا فيها. لا ماجوريتي ديالهم كيخسروا فلوسهم فيها. علاش؟ كيتعاملوا مع الفوركس بحال القمار، بحال الشكل ديال القمار. وهذه واحد القضيه اللي خصكم تحيدوها من البال ديالكم. عليها ديما ديمو تريدينغ، على الاقل واحد 5 à 6 مود ديال الديمو تريدينغ. ديمو تريدينغ في الاول تقدر تربح مثلا كاع لي 10 بروميير تريد ديال تربحهم. مثلا في بروميير سيمين ديالكم في التريدينغ 10. علاش؟ تكونوا باقي ما كتخافوش، الا تكونوا ديريكتومون كتطق نزل هذه باع شري اورو يو اس دي هذه. شنو كيبقى بنادم؟ كيطمع، كيقول صافي انا بروميير سيمين انا لي 10 بروميير تريد ديالي صافي سي بون ربحت الفلوس. لا، شنو كيدخل كيمشي كيشارجي الكونت ديالو، كيعمل ديبوزيت ديال مثلا واحد لاصوم ديال $1000 ولا $2000 باش يبدا بها. كيصدق يخسرها في نهار واحد. علاش؟ كيبقى اولا يعمل تريد الاولي كيخسر، كيجبر يعمل تريد ثاني كيحاول يكونطري زعما يرجع الخساره ديالو، كتسمى ريفنج تريدينغ. هذه اخيب حاجه اللي كتادي كتقتل التريدر نهائيا. الوغ ديما ديمو. واحد النقطه اخرى هو الواحد يلاه بدا من الاحسن دو بريفيرونس يتكونسونطرا على واحد لا بيريود دو فيز ماجور. تكون ماجور. علاش ماجور؟ اللي تكون فيها ليكيديتي، تكون فيها الحركه. خاص كتجي شويه نوريكم هنا، كتجي شويه معقده بزاف. هو ان كالكان دو ديبيوتون يدخل يبقى يشوف هاد لي شارت كاملين، راه يسرون وما عنده حتى شي معنى، وجامي تقدروا ديفلوبوها. صعيب، ماشي جامي، ولكن صعيب في الاول. الوغ دو بريفيرونس احسن حاجه باش الواحد يديفلوبي ستيل تريدينغ ديالو اللي بيان ادابتي لا بيرسوناليتي ديالو. علاش؟ خاص كاين كل واحد كيفاش كيشوف المارشي، كل واحد كيفاش كيشوف لي موفمون ديال لا بير. الوغ ديما الواحد يختار واحد لا بير دو فيز اللي فيها الفوليوم عالي. في الاول خصكم ضروري تكونسونطرو على البروسي ديال التريدينغ وديفلوبي السلوكات ديال التريدينغ، من الصبر، من لا باسيونس ولا ديسيبلين. وديما ما تنساوش اي تريد عملتوه تعمل واحد بحال الجورنال. ان جورنال سيتادير مثلا افيكتويتي هاد التريد هذا من هنا زعما اسباب من هنايا، و نتوما كتقولوا بلي انه هاد لابيرا تنزل ها كومبيان دو بوا تنزل لتحت مثلا حتى لهاد لو نيفو هذا. و فيت اون كابتور d'écran dans un où vous allez le copier dans un document Word وتكتبوها pourquoi j'ai pris هذا الطق. باش حتى اذا خسرتي ولا شي حاجه غتعرفوا علاش. واش شي نيوز جات كونطرا ديك هاد لابير هادي، واش لاناليز تكنيك ما كانتش هي هذيك، ما رسمتوش مثلا شي سيبور شي ريزيستونس. المهم هاد لي بوين هاد لي تيرم اللي كنقول راه غيتاكسبليكيو اون ديتاي في لي فيتور ليسون ان شاء الله. الوغ كيما قلنا لا كونسونطرا على بير واحده. لا بير اللي بديت بها هي هادي يورو دولار. كاين دوزيام بير اللي حتى هي بري ماجور وفيها الموفمون كثير، حتى هي بحال اورو دولار. هي هذه دولار ريال.